وسهلا بالكبيدات ديالي الزوينات ديالي، امهات بالخصوص. كما قلت لكم وعدتكم غنرجع لكم بالروشينات ونرجع بكل شيء ان شاء الله بشوية شويه. ايوا دابا اختي حنا راه غادي مسافرين، غاديين اختي غدا للشمال. واش غتقول كتقول يا كوثر ملي كنمشي للشمال تما كتقولي ما تقديش من تما، كلشي ولا هنا في كراج علال. ها انا اختي سيدي تنتقدى عندو دائما، اصلا كلشي ولا تبارك الله موجود هنا، ولا كلشي هنايا في كازا. الناس ديال كازا هاد السيد واش كنتقدى عنده انا دابا شي 7 شهور، شي 7 شهور مني تقريبا درت المحل وانا كنتقدى عنده. الله يعمر ليه الدار وناقص الثمن. وقلت دائما تنقول غنشاركوا مع البنات، حيت شوية كوثر ما كتقداي المواد الغذائية من شي حاجة تكون ناقصه في الثمن، عارفه كلشي هلكو يا اختي هذاك الشيء د الغلا. هاد الولد هذا، السلام عليكم، كي داير؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ الله يعمر ليه الدار. وغتلقاو عنده كل ما هي في المواد الغذائية البنات. انا غنوريكم فين جا بالضبط، وانا دابا غنتقدى عنده حتى انايا وتشوفوا. شوفوا البنات راه كنخلص بفلوسي، غير انا ديما كنقول غنشارك مع البنات وما كيستاهلش. اليوم قلت والله حتى بالي الدنيا خاوية، حتى كتكون عنده الدنيا تبارك الله عامره. ايوا اليوم الدنيا خاويه، كنت غنشارك مع البنات عاد ما كنتقدى. وشوفوا ناقص في الثمن بزاف، ما غتهزوش الهم. ايوا غتجيبوا معكم التقديه من لهنا. انا غادي التقديه هنا للشمال، غنمشي ناكلها لهي، لان هنا كازا فيها كلشي وكلشي رخيص، ولا هما كيدوا سلعه من هنا باش كتباع لهيه. انا نوريكم بعدا هو فين جا بالضبط، وقولوا له حنا من طرف كوثر غادي يزيد ينقص. اللي كاينه في شارع محمد السادس، هذا هو كراج علال، معروف كراج علال، ما يمكنش شي واحد ما يعرفش كراج علال. ها هو كراج علال، الترام ديال كراج علال، مدرسه ديال حاتم، مدرسه حاتم معروفه، قهوة دبي، مدرسه حاتم. حنا واقفين حدا مدرسه حاتم، حدا البنك الشعبي. غادي نمشيو من هنايا، هانتوما البنك الشعبي، ها هو البنك الشعبي اللي تحت من مدرسه حاتم. غنمشيو في الجنب ديالو، شوفوا غنمشيو في الجنب ديالو، هادي هانتوما ها البنك الشعبي. غنمشيو طواله، ما ندورو لا هاك لا هاك، خلينا كراج علال مورانا، غنمشيو هكا. ها هو الباب ديال المدرسه، غندوزو على الباب ديال المدرسه، ضروري دوزو على الباب ديال المدرسه. صافي غتبقاو غاديين غتلقاو هاد الباب، ضروري تدخلوا من الباب الوسطاني. تنعاود نقول لكم باش ما تلفوش، دابا راه غير مسدود، ها هو الباب، راه الباب حيت حنا بالعشيه واخا تحلينا. هذا هو الباب الوسطاني اللي en face مع امراء، هاي قصريه الامراء en face معها الباب الوسطاني. الباب الوسطاني ضروري تدخلوا من الباب الوسطاني. هتبقى يا حبيبه ديالي غادية بحال هكا، ها انتم غاديين غاديين ما تهضروا مع حتى حد. غتلقاو واحد اللعيبة كحلة هنايا في الجنب ديالكم، ها هو المحل en face معاك، en face مع الباب direct. هو هذا هو المحل الكبيده، هو هذا. كتلقاي الدراري هنايا راه الله يعمر لهم الدار، غادي يديروا معاك اثمنه مناسبة، وعندهم انواع واشكال ديال كل شيء اللي صورت لكم. هو اللي تنتقدى عنده البنات، جد مناسب، اثمنه ناقصين بزاف على بلايص بزاف. عندكم فين تحطوا طوموبيلتكم، انا كنحط طوموبيلتي غير في الدورة هنا، كنجي عنده كنتقدى. طوموبيلتك كتبقى مامنه، كلشي مامن عنده، اي حاجة بغيتوها اجيو عنده. راه خليت لكم numéro التليفون. سلام معروفة قيصرية السلام ياك، اللي كاينه في كراج علال حدا مدرسه حاتم. غتجيو الباب الوسطاني، ها الباب الوسطاني البنات، ماشي الباب، غتجيو قولوا لهم الباب الوسطاني فين كاينين موالين اللعاب، هنا فين كاينين موالين اللعاب. الباب الوسطاني هو هذا. انا غنخرج من برا وغادي نوريكم العنوان بالضبط. هذا هو الباب الوسطاني، غتدخلوا معاه direct. هو جا هنايا في الشوكة، هو هذا. هاد الدري هذا غتلقاو، هاد الدري كيكون معاك شي واحد، هاد الولد وهذا وهذا، قولوا لهم من طرف الناس ديالي. مرحبا. ها غدير لهم الخصم ديال كوثر. شوفوا البنات راه ناقص لواحد الدرجة ما تخيلوهاش، كلشي ناقص. هذه 40 درهم، هادو 40 درهم، باكية ب 40 درهم البنات، الخصم من برا. شوفوا عنده داكشي كلشي، عنده الفرماج، اين فرماج كوثر كتستعملي، عنده كاستروميكس، ها هي بالانواع والاشكال غتلقاي عنده. عنده عرفتي شنو انا بعدا باش كيعجبني، كنلقى عنده اي حاجة بغيت، انواع الفرماج كلشي عنده. عنده البنات dinde fumée، عنده اي حاجة غتلقايها، اي حاجة. الجبن اللي كنستعمل ها هي البنات، هادي ديال الجبن والعاديه، غتلقايها ديال الفروماج وتلقاي العادية الكريمة، عنده بجوج، عنده ديال الفروماج وعنده العادية، عنده بجوج. فاطمة ما بدات تهزيش ناخذ لكم شنو غنتقدى انا، حتى نتوما تاخذوا فكرة شنو غنتقدى انا، شنو غندي معايا. انا غندير لكم دوره باش تعرفوا شنو عنده. عنده الخبز ديال التورتيه، مدرسه قربت البنات، دخلوا المدرسة، حنا اللي كندخلوا كلشي كيبغي يتقدى التقديه ديال الدار، حنا كلشي واحد فين ضايع، ولكن قربنا ندخلوا لديورنا وكلشي غيجي يتقدى داك. عنده انواع اشكال الروز كامله، يعني اي نوع د الروز غتلقايه. العصير ديالي كاين. وريهم هذا. فين؟ ديال البسمتي. عنده، انا قلت له انواع واشكال ديال البسمات. شوفي غتلقاي اللي بغيتي والثمن هاد لا 30 درهم، 30 درهم. اشوف واحسن روز بسماتي. شوفوا شوفوا، عنده الثمن خيالي، عنده انواع ديال ال pistache، عند اش عندكم دوره كاملة على المحل شامل، عنده الشكلاط، الفرن، اي نوع. شوفوا الثمن على حسابي، شوفوا 15 درهم. شوفوا ناقص وماشي غيزيد عليكم، ماشي غيقول لكم الثمن يزيد عليكم في الفاكتوره. هذا ما عندوش هذيك القضيه، باش تعرفوا هذيك القضية ديال ان يقول لكم الثمن. الفاكتوره تعطى لك مقيده بالسميه ديالها اشنو خديتي وبالكاش، يعني ما عندكمش تخافي، وكتاخدي من الحانوت مضبوط، ما كاينش داك الشيء. ها هي، هذا هو السفه اللي كنستعمل، ها هي السفه اللي كنستعمل. عنده الزيت شحال دايره؟ 10 لتر 145 درهم. هي 10 لتر ديال الزيت 145 درهم. عنده الزيت العود، عنده 5 لتر الزيت ديال 5 لتر 135 درهم. هذا الزيت هذيك 80 80. 80 درهم، ها هي 80 درهم. ليوسيو راه كاين اللي قل منها في الثمن. شحال داير هذا؟ 135. رخيص. بزاف. احسن ناري بسمتي واعر هذا البنات، شي حاجة واعره. خدي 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 هاد الطونه في سميتك. كاين عنده الطن، الانواع والاشكال ديال الطن. حنا راه كنتقداو، انا كنصور. الساندويتش 16 درهم. هذا 16. 24. وكاين هذا ب 15. كاين هذا promotion تا هو ديال gastronomique. اه gastronomique زوين هذا. 50 pièces ب 30 درهم. 50 pièces. هذا راه ال quantité غليظة فيه. انا قلت لكم ولا كلشي في كازا. بلاش شو غتعطينا numéro التليفون الى تلفوا البنات، خليكم لا تشوفوا مقيده هنا الفوق ديالو. عندك ال force داكشي. السكر. السكر ال force هو اللي ما عندوش، ولكن كلشي كاين، مواد الغذائية كلشي، les sauces، العسل، الشوفان، يعني غتلقاي عنده اي حاجه. نوتيلا اللي غيمشي حتى تم باش يشريها، هي نوتيلا. ها هو هذا، هذاك نموت. كي خدي هذا المايونيز، انا غنقول لكم شنو عندك. فاطمة زهراء، امي راه كتختار المايونيز. هذه ديال كبيرة امي. اش بغيتي انت؟ ديال كبيرة اللي فيها هذه، هذه وغديها. ها هي دات الزبده، عنده الزبدة زوينة هذه. الا خدي هذيك. ما كاينش ديال الدهينات. لا هذه واعره، هذه ديال ال sauté، هذه واعرة البنات. خدوا هذه الزبدة خطيره، خذوا هذه زوينه. انا لكم داكشي اللي انا تناخذ دي les sauces باش نديروا les sandwichs. كاين عنده انواع اشكال ديال les sauces. ها ايش هذا؟ زوين هذاك. اه زوين. خدي ال confiture شي قرعه كبيره. كتشوف. ها خدي الكيتشوب، انا ولادي تيحماقوا عليه. شوفوا البنات كما كتشوفوا، كما قلت لكم عنده les sauces هادو باش كنخدموا حنايا البيتزا. الناس اللي عندهم محل، كاين les sauces tomates العاديين، كاين هادو، كاين هادو، يعني كاين انت غادي هادي خذوا هادي البنات اقتصادية بزاف، كنديها دابا انا اقتصادية البنات. عنده كنوريكم كلشي. اخذ هي cornflakes انا بعدا لولادي. عنده اي حاجه، اي حاجه. الشاف اللي كيقلبوا عليه ال premium. شوفوا البنات ناقص في الثمن، اهم حاجة هو ناقص لكم في الثمن، يعني ناقص في الثمن. هاي غنخلي لكم numéro التليفون فوق. خدي les pâtes فات اميمه، انا غناخذ البنات هاد les pâtes. الطون، الطون شحال داير اخويا؟ هادي في الارض 6 دراهم، 7 دراهم، انواع واشكال. جولي شحال دايره؟ جولي هذاك 6 درهم هذاك. 6 دراهم. ها يا اختي اللي ما بغاش يتقدم les pâtes هادي، ها هي les spaghettis، خذيها، خذي سباكيتي بعدا، راه ما بقات تقدر غيجيبها. خذي سباكيتي. كاينه عنده هادي، هاي هادي، كاينه هاد الماركة هادي ديال القمح. انا هذيك اللي من لا لا، هادي بلا ما ندو، حنا غادي نخيمو ماشي الدار صاحبتي. هاديك تبغي الدار ديها. هاك، لا خدي هادي، خدي هادي. غادي ندير. هادي زوينه، حتى هادي زوينه. شوفي هو هادي زوينه، سميتك هادي زوينه. صافي خديهم بجوج. هو شوفي هو اللي قال لك خديها، انا تنثق فيه، واحد الدري معقول والله يعمر ليه الدار، يعني انسان الله شنو نقول لكم، من احسن الناس اللي تقديت من عندهم في حياتي كلها البنات، ظريف. ها هو عنده اللي بغى السوشي حتى هو كاين عنده الخمارات، عنده الشعرية الصينيه، عنده اللوبيا، العدس، القمح، اي حاجه، الخبز، هذا الشيء ديال الخبز، هذا الشيء ديال les sandwichs، الكنافه، يعني اي حاجه. اتاي بالكيلوات اللي بغى اتاي بالعبار الكبير. ها اجي وريني حق انواع اتاي، بلاش نوريكم اتاي. خذي هذيك لا تقد. ها انتم اتاي بالانواع والاشكال ديالو، يعني اللي كيفضل شي اتاي هو في راسكم. هذا واحد، هذا ديال الصحراء. الصحراء كلشي هادشي. هذا راه ديال الصحراء البنات، هذا راه غالي باش كيبيعوا عندنا حنا معنا الناس في سميتو كيبيعوا غالي. هذا شحال؟ 50 درهم نص كيلو. رخيص. قسما بالله تمرخصهم البنات. هذا وكاين هذا زوين. كان ماماك ما كتعرفش تعمر شعرها، عطينا حنا حبوب. حنا عندنا مشكل ديال العائلة ما كيعرفوش يعمروا شعرها. هذا ال marque زوين. انا اللي قال لي كنت كنتيق في هذا السيد. البنات ملي تجيو عنده ها خليوه سولوه ورجعوا له. ملي كتحكوا حاشاكم ديال ال poubelle كاينه عنده، اي حاجة غتلقايها، اي حاجة غتلقايها، اي حاجة غتلقايها. انا غنكمل الفيديو نوريكم اشنو خديت من عنده. القضية اللي تقديتها كاملة، وغادي نعطيكم العنوان ديال حنا فين كاين هاد السيد بالضبط. غيخرج معايا باش يدير لكم فيديو فيه العنوان بالضبط. انا نوريكم اشنو خديت بالضبط. شنو خديت؟ خديت خبز ديال التورتيه واحسن. اجي اخويا باش تجمع لي الحساب، الله يسهل عليك. اجي اجي. ها انتم البنات، انا خديت اللي غادي ندير معايا. اول حاجة خديت الخبز ديال التورتيه. الناس اللي باغيين نتوما تقدروا كيعجبكم هذه الفكرة هذه، خبز ديال التورتيه. هاك جمع، هو كيحسب. شوفوا البنات نوريكم واحد الطريقة اللي كيجي لكم، كيحسب لكم بطريقة اللي زوينة. ها انتم هو غادي يجمع وانا نوريكم. وانا شنو نوريكم؟ خديت جوج ديال الشكلاط. خديت هذا، ما بغيتش ناخذ نوتيلا لان علاش اختي حنا مقاطعون. شوف عندك ناخذ شي حاجة ماشي ديال المغرب، كلشي هنا المغرب ياك. هاد خديت ديال الشكلاط جوج حيت حنا غادي مسافرين. خديت الطام، خديت الطون ديال الطام لاننا حنا غادي نديرو les sandwichs، كيبغي الطون ديال الطام زوين. خديت فرماج ديال هذا حتى هو زوين، هذا احسن فرماج كيحمقني. خديت معاه سطيلات الفرماج ديالي. شوف تيقيد لكم شنو خديتي بالضبط بالسميه، وعاد كيكتب لكم الثمن. خدينا كيلو، شحال هادي فيها كيلو ولا جوج؟ الروز كيلو. 2 كيلو ديال الروز glacé. خديت هذه اقتصادية باش الا جيتو خذوها. اولا خديت من عنده جوج ديال اولا، ها هما جوج. ديال 20 درهم. رخيصة. 20 درهم الايطرو. ابي اللي كنشريها انا غالية من اتقدم، لكن جبتها غالية. ها انتوما هذه 15 درهم ساندويش. خديت من عنده هادو. شحال خديت يا امي من واحد؟ كنور لا. نديرو بها ربعة خمسة. جوج ديال الشامبينيو خديت. كل خديتي انت الشامبينيو، خديتي ثلاثة اخرين. راه دير لنا ثلاثة اخرين ديال الشامبينيو. الشامبينيون تا هو راه ماركة معروفة. هادي ماركة معروفة. 18 درهم. هي تباع ب 24. لا 24 باش كتزيدكم واحدة اخرى. درتي ستة ياك؟ درت انا هادو جوج لانشون لان حنا غادي للبحر. درت هاد الزبدة باش بغينا نصوطيو شي حاجة. هذا مايونيز درنا هاد جوج قراعي. درنا هاد اتاي عطاه لنا قلنا راه زوين، راه كنثق فيه. confiture درنا هذا. درنا 2 كيلو ديال les pâtes الكاينه، احسن وحده كتعجبني. كاين خدينا الحار، خدينا هاد les sauces هادو، كيتشوب، كاستروميكس عنده هادي وعنده الاخرى فروماج. خدينا 2 كيلو ديال الكسكسو، خدينا les pâtes وخدينا الاندومي، وخديت cornflakes للدراري ولا ولدي. انا ولدي مدمن على ال cornflakes، الا ما كانش ما كاين والو. ايوا شنو اخر خديت كبيداتي؟ صافي هادشي اللي خديت. ناخذ 5 لتر ديال الزيت حتى انا 2 لتر ما تقدش. شوفي انت دبر راسك. عنده 5 لتر ديال الزيت. ما عندهم تواليت. صافي هادشي اللي دينا كبيدات، وتمنينا زعما دينا كلشي. مرة كنقولوا دينا كلشي ما نسينا والو. ناري ما تفكروني باش نسيت شي حاجة فكروني. قبيلو تنقول صافي زيت كلشي. يا ربي ما نسى والو، يا ربي ما نسى والو. نديو معنا الخل. اميمة دير لي واحد قرعه الخل، قرعه الخل تنبغوا هاد القرعة الخل ما تخص لي الدجاج. هذا خل الماكلة ويرتي مال هو هاد الدخل ديال والله ما عرفت شنو عندي اخر الكبيدات، والله ما عرفت. كلشي كاين عنده، كلشي كاين. عرفتي ملي كتجي كتلقاي عنده كلشي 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 كلشي، العواصر كلشي عنده. حتى الضامون زوين خديتو، جي خذ هاد الضامون عنده فنيون. صافي البنات هادشي اللي انا خديت دابا، والله ما عرفت شنو. صافي هادشي اللي بان لي انا ناخذ. هاد الدرا شحال دايرة سميتك؟ شحال دايرة هادي؟ هادي الكبيرة هادي ماشي الصغيرة. زوينة الثمن ديالها. صغيرة 5. الصغيرة 100 ريال. والله الا صغيرة 100 ريال. واحد الحلقة قبيلة قال لي داك الجبنة قال لهم 6 دراهم وبالجملة مازال. عرفت لكم كيرخص، عرفت لكم كيرخص البنات، قسما بالله حتى كيرخص. ها هي التقضيه ديالي، جمع ليا كاملة وجمع ليا هنايا الحساب. ها هو غيجمع لي الحساب. وتبارك الله تخديت سليعه ديال الصح. حنا خدينا quantité كبيرة حيت حنا غادي جوج عائلات، ما غاديش عائلة. هو تيكتب ليك وتيقول لك الثمن، تيخليك الورقة تيعطيها لك، يعني ما عندك ما دير. شوفوا شحال ديال التقضيه تبارك الله، شوفوا شحال ديال التقضيه، شوفوا. باقا تقضيها. تبارك الله، صنع بك حنة انا وياك امي. ابي ديك الحنة، شوفوا شحال خدينا، شوفوا شحال ناري قفرنا. ولكن احنا غاديين 10 ايام راه عرفتي البحر كاين غير الماكله تبارك الله. شوفوا هادشي كامل اللي تقديناه، ها هو يقول لي الثمن ونقولوا لكم.